سلام سلام السلام عليكم. الحمد لله. الاخبار عاملين تمام؟ ايه الاخبار يا ابو حرايق؟ ازيك يا محمد عامل ايه؟ تمام انت؟ لا استنى خلي خلي يا باشا خلي يا باشا خلي عندنا. تمام؟ تمام تسلم عليك. عندي حساب يا معلم. ايه الاخبار؟ الحمد لله. عامل ايه؟ الحمد لله. سلام. كم البيضة ده؟ عايز كم؟ يعني كم البيضة؟ مش عارف البيضة بكم اصلا. بجنيه ونص 7 10. ليه يا نجم ليه بس؟ يلا تمام يلا بس نشوف. نور انت شيكو. تسلم يا كبير. حبيبي حبيبي يا رياسة. انا على شيكو. نعم يا غالي، العيال كويسين؟ الحمد لله. يا رب يديك الصحة يا غالي. نور. ايه ما فيش حاجه علينا ولا شايف خلي كده حاجه تسافر. يا راجل يا راجل. عيني كده ولا حاجه. ان شاء الله رب العالمين. انا وسام يا راجل. نرجع في الشهر. حاضر حاضر. شريك المستحاضر. ما نشرب. انت طبعا جيراننا يا اخي. حاضر. 26 و22 ب 48. تمام يعني؟ يعني حسب ايوه. لا تمام يا راجل دقيقة طب كده حسبت تمام يا راجل دقيقة يا راجل دقيقة يا راجل دقيقة يا راجل. راجل دقيقة. وقع زي الطين انا مش عارف وقع زي الزباين المتعب يا ربي. وقع زي اللي فلاح عليه داخل الليل عشان ياخذ فلوس من الزباين ما راح تدفع. لا اله الا الله. وقع طين. عليكم. السلام عليكم. الله اخبارك ايه؟ دينك تمام؟ الحمد لله. الله يخليك يا رب بس عليك. فينك مش ظاهر لك يومين كده؟ الشغل يا اخي والله. ايه الحكايه يا راجل؟ خبرنا في اشتكاش ثاني. عايزين نغسل كده يا اخي، عايزين بريل واريال كده وصابون. ماله يا معلم شوف اللي انت عايزه. تسلم لي يا كبير. يا ابو 10 و20. لسه برضه؟ يا راجل خلاص هانا ده ب 10 و20 ده. ده ب 10. ايوه حلو لو فيه 20 ماشي عادي. فيه فينه؟ لا بس لا خلصان يا ماشي. خلصان؟ ابو 10. قلت له جيت قلت لي فيه. لا ما نسيت خلصان. لا خلصان. خليك ابو 10 كويس. مش مشكله وين. خليك ابو 10 عشان خاطر. ماشي يا كبير. في اكبر من دي؟ ايه؟ في اكبر منها؟ لا ما فيش اكبر من كده كويس. هي دي بس؟ ماشي يا كبير تعالى حاسبنا كده. لا ماشي. اكيد محضر لي فلوس. اكيد النهارده محضر لي فلوس. يا باشا انت كلك فلوس. حبيبي يا شيف والله. كلك فلوس شو الحساب؟ النهارده دخلنا كام؟ يابا يابا ايه يا اوفا. ايوه جبت نور الشغل. عبد الرؤوف. نور يا حبيبي. نور. ايه عايز تشتري؟ شوف عايز تشتري ايه؟ بالراحه اهدى يا اخي ده واد صغير يا اخي. ما بالراحه عايز صغير شوف عايز تجيب ايه؟ صبرنا. ما ازيك يا شيكو؟ الحمد لله تمام خلاص كده ادي لعمك هلا. كام دول؟ ماشي دول 2 جنيه كده. ماشي. يا رب 20 30 كده 32 جنيه. 32 والقديم بقى؟ القديم ده كثير القديم. يعني تقريبا. لا تمام كده عايز اعرف بس كام؟ الاول لا عايز اعرف بس كام تقريبا؟ 48 وكان في 350 هناك. يعني خلاص. يعني بتاع 400 كده و35 كده حاجه. تسلم لي ايه؟ تسلم لي. ايوه يا راجل. طب امتى؟ يا راجل تمام يا راجل يا راجل وسع الواد الصغير يا راجل الواد الصغير يا راجل الواد الصغير يا راجل انت هتاخد بعد كده. وقع طين دي انا. طب اروح اجهز بالسكينه طبعا اعمل فيه. المرة جاب السكينة مش حينفع معي يركن ولا يركن وحاجة مش عارف حاجة من في الحسابات والله. الواحد تعب والله. لا يا عم علاء. لا انا عبد الرؤوف. يا حبيبي. كم ليت؟ ايه يا حبيبي. حبيبي اشتري بس. اشتري يا حبيبي. اشتري اي حاجة. البان ده ولا ايه؟ يا عبد الرؤوف. يا كيمو. يا راجل. حبيبي. يا عبد الرؤوف. حبيبي قلبي. يا باسطة. ها. عزم بس. عزم نفسك. حبيبي. عازمين. عزم مين؟ معك فلوس انت يعني ترجموه.
يا معاك فلوس اوه ده ابو منيرين يا ريت. يا عم من مين ده الحساب بيتنيل من مين سلام. خد انت حاسب له انت معاك فلوس معايا ملايين. ملايين مين بس ما تقرفناش خد ايه تاخد ثاني في فلوس خد تعال في الحساب انت يا راجل ابوك حسابك تقل انا تعبت مع ابوك ليه كم يوم ما تروحني داخل على الشهر ادولك الحساب تقل المره دي حاسبني ولا منيني فين الحساب يا عم انت وبتعزم يعني انت ما معكش فلوس وبتعزم واحد ثاني لا اله الا الله طيب اكلمك زعلان طيب اعمل ايه لا اله الا الله يا رب اكلم الكبير ما يدفعش واكلم الصغير زعلان لا روح يا عم روح الله يصلح حالكم روح لا اعمل ايه يا رب فيه يا رب اعمل ايه في شيء طب الصغير ما يبكي والكبير زعلان الواحد مش عارف يعمل ايه والله العظيم والكبير مطنش وقاعد داخل على الشهر ادولك الحساب تيجي مش عارف راح السلام ورحمه الله. ايه الاخبار؟ تمام الله مسلم. انا مشيت حياتي داخل على السريع اخي. يا عم شيكو الحساب تقل يا عم شيكو وانت ولا سادد ولا عامل اي حاجه. حاجه بسيطه يا فرنسي. صار ما لا يجي يتكلم معايا بعد كده يقول لي ليه يا اخي؟ مش هتكلم ولا حاجه ده حاجه صغيره دي. يا عم هات يا غالي. ما فيش غيرك بالدفتر ما فيش غير شيكو شيكو شيكو. ليه يعني مش غير انا؟ يا عم على يا عم انت السنه ايه لباك يا عم ليك شهر لا غادي تجيب الحساب ولا غادي شوف كده شوف كده طب خش. يا عم لا انا مقطع الحساب وقفت الحساب مش هينفع يلا يا عم توكل على الله خليك العيد يا عم. ماشي يا كبير ماشي تفضل يا كبير. خديه هو ما خدش حاجه خدش حاجه. كلم اهو. لا شوف يا عم مش هينفع يا واحد شوف بس شوف. ماشي الكلام مش قلت لك مثلا يا عم الدفتر كله الدفتر كله يا عم اتكلم معايا يا يا عم عم. لو قلت لك ما تديش شيك يا عم خش تفضل شوف كده شوف كده لا هتجيبها على الباب شيكو الدفتر. شوفوا يعني انا شوف شوف خش خش كده تفضل شوف كده وريني. يا عم الدفتر كله مستر شيكو. شوف كده شوف كده. يلا يلا كده السلام عليكم. خد تعال يلا يا عم اتفرج يا عم اتفرج يا خالد الحاجه ومشي انا قلت لك ما تدوش خالد الشيك يا عم وعدني يا عم عايزين عايزين انت وديه ورجعني يا عم شيكو جاي شوف يا عم جاي كيس معباية وعليه حساب هنا وحاجه زي ويجيب من برا ويلف من برا لما اشوف حيحاسب ولا يا مسهلا. السلام عليكم. السلام عليكم. علاء ازيك يا معلم شيكو؟ ايه الاخبار يا ليك؟ ايه الاخبار؟ ايه يا عم؟ ايه انت بتشتغل من برا ولا ايه؟ ايه بتشتغل من برا ولا هاي بسيطه يا ريت. بس انت بتجيب من برا يا ريت. انا شايفك اول امبارح بتلف من الشارع الثاني يا ريت عشان الحساب سلمك ليه شهر على الحساب يا شيكو يا ريت. لا لا يا اخي شوف حياه كده يا اخي على السريع لا اكتر ولا طب اقل يعني. يا سريع طب ما احنا اولى بيها طالما بتشتريها بالفلوس من برا احنا اولى بالفلوس ده حتى مش حاسب بس اولى بالفلوس دي. معاك حق يا كريم. لا المشكلة يا شيكو كذا ما تزعلش منك يا اخي. حساب تقل والدنيا تقلت يا راجل. ماشي يا عم. يا اخي انت تشيل وانا اشيل. عندك حق يا عم. يا انت تشيل وانا اشيل يا شيكو ماشي يا عم. معلش يا شيكو. تسلم لك يا ماشي ماشي. ماشي. السلام عليكم. صار كده. ما نشوف اخرتها يا رب. السلام عليكم. صار كاتب. لول. ايه الاخبار يا عم؟ ايه الاخبار؟ عاملين ايه ماشي؟ تمام انت؟ الحمد لله. معاك حق يا غالي. سلفتلف ورد خساره. والله بعد كده لازم- يا ريت الناس بتعرف الكلام ده يا شيخ. لا حقك عليا. وانا اخلص كل الفلوس اللي عليا كده يا غالي. انا جاي مش جاي اشتري خلاص. انا جاي بقى اخلص فلوس عليا يا فعلا. عمي خد على خد بس يعني بالخف على قد لا، لا، على كدي. سد على طول بحيث يعني الواحد ايه ما تتقلش عليك وعلي. انا برضه علي ديون وعلي حاجات الواحد لازم يسدها. معاك ماشي. حق كبير. معاك حق. تسلم يا كبير. ماشي. مش هناخد حاجه خلاص كده مش هنشتري خلاص. اي حاجه بعد كده بالفلوس اول باول. عشان خاطر ما تقلش ماشي. سلفتلف ورد ما خساره. تقلش يا معلم شيخ. معلش مني ابو جار. شوف كده الحساب كده يا باشا. شوف كام وهتلقى ان شاء الله خير. بس دولك زياده فيهم زياده. معلش بقى انا هعوض اللي فات ده اخلي الزياده دي. عيالي انا بيجوا. لك في الحساب عشان العيال. لو حد اخذ حاجه مش عارف ايه. والله الواحد بيتكلم بس انت عارف. لا تسلم لي يا غالي تسلم لي والله تعبتك معايا يا عم علاء. انا حقك علي انا هشتغل بعد كده اول الحساب مش فيش حاجه تبقى يعني عليك. حتى لو كان في حاجه على الحساب اعطوك قليلا 50 جنيه ما تقلش زي كده عشان ما تقلش عليه. هذا يا كبير حقك علي. حبيبي لا انت كلامك صح يا غالي. حبيبي معلم شيخ. تسلم يا غالي السلام عليكم. السلام عليكم شيخ. تسلم يا عم علاء. سبحان الله الناس لا يا رب الواحد ما لازم يتعرف ويعمل مشاكل عشان الناس تجيب الحساب كل ده الواحد يستحي.